هاي، ازيكم يا جماعه؟ عاملين ايه؟ في شقلباظ جوزائي الطابع خرج علينا الباشمهندس نجيب ساويرس بتويتو الشهيره. والحقيقه في البدايه يعني احب اقول ان unpopular opinion، يعني انا بحب نجيب ساويرس لان في اشخاص انت ممكن تختلف مع بعض حاجات بيقولوها او بيعملوها او مع اتجاهاتهم حتى في الحياه، بس مخهم نظيف، يعني تبقى انترستد ان انت تسمع منهم وترد عليهم، ودول مهمين جدا لاي مجتمع لاسباب هبقى اشرحها في الاخر. المهم، المرعب كان رد فعل عمرو اديب. يعني انا لو حد بيتهمني تهمه زي دي، طبعا غير انا مش هرد يعني، بس فرضنا اني رديت اقول له اخرس، انا اشرف منك ومن اي حد وبتاع، انما مش احنا كده بس انت خدت اكتر. ده بيفكرني ببنت خالتي زمان، كانت عندها شغاله يعني مش حراميه، قشاط يعني، وهي كانت مطنشه من باب ان انا حامل ومين هيعمل لنا الشقه وبتاع. ففي مره كنا عندها والست بتقدم لنا الحاجه الساقعه يعني، فالبنت بنت خالتي يعني كانت محروقه في حاجه بقى ايه جديده وغاليه، فعماله بقى تقول لها ايه يا شيخه حسبي الله ونعم الوكيل، وهي بتقدم لنا الحاجه. التانيه رياكشنها والنبي ما عملت حاجه يا دكتوره وبتاع، بنفس الاداء ده. وبعدين شويه كده وقت يعدي وبتاع، فهي تقول لها ايه الله يخرب بيوتكم مش عارف ايه، فهي انا عماله ابص للاتنين يعني يا جماعه، يعني هو مش المفروض انت تعملي نفسك مثلا هتبلغي البوليس، فهي تعمل نفسها انها مقموصه وهتمشي، واحنا نعمل نفسنا بنحوش وبتاع؟ في يا جماعه ايه الشفافيه اللي انتوا فيها دي؟ ما كنتش اتخيل اطلاقا ان العبث ده هيوصل للمجال العام. فازاي وصلنا لحاله الفجر العلنيه الصريحه دي وتداعياتها الخطيره على المجتمع؟ ده اللي ان شاء الله هنتكلم فيه في الحلقه دي. ابنائي، القناه التلفزيونيه دي زيها زي اي سوبر ماركت او مصنع شوكولاته، هي مشروع يعني في رساله وكل حاجه، بس لازم تكسب. فعلشان تكسب لازم المستهلك اللي هو المشاهد يبقى مبسوط. عشان كده صناعه الشو بيزنس قائمه اساسا على فكره اللايكابيليتي، ان المذيع او حتى الممثل يبقى شخص محبوب ومحترم، وبالتالي اي حد يرتكب خطا ينال من سمعته ويهز صورته قدام الناس، حتى لو بره الاستوديو بيستبعد فورا، ما فيهاش نقاش. اخرهم كان كريس كيومو مذيع CNN، واللي كان اخوه متهم في قضيه تحرش. طيب عمل ايه الوقت ده؟ برر له؟ لا ما يجرؤش طبعا، يعني دي اساسيات كده، ما بنبررش الجرايم احنا يعني. هو كل اللي عمله ان اتعرف ان هو استغل خبراته الاعلاميه ان هو يقول له يكلم مين ويقول ايه بس. طيب ما سلوك طبيعي يعني ان انا هساعد اخويا؟ لا، اللي حصل يا حبيبي بقى ان الناس عرفت واتقفلت منك، وده محل اكل عيش، احنا اسفين مع السلامه. Important complaints about Cuomo crossing clear journalistic lines and damaging CNN's brand. تشارلي شين بطل مسلسل 2.5 Men صاحب العقد الاغلى في التلفزيون وقتها، الراجل ده كان مدمن الكحول، وما كانش زي ماثيو بيري بتاع فريندز كده غلبان يعني وكانن وبتاع، لا كان كل يوم يعربد وفضيحه وتكسير ومش عارف ايه، واخرهم ان هو سب المؤلف المسلسل. بالعقليه المصريه الحاليه ايوه بقى فرصه من السما ان الترند يعلى والناس تسخن ومش عارف ايه. لا، ده الشركه المنتجه مش بس رفضته بعد ما كان ناجح في المسلسل لمده 10 سنين وجابت ممثل تاني، لا دول حتى الحلقات الباقيه من السيزون واللي كانت اتصورت خلاص لغوا اذاعتها. اصل احنا كشركه محترمه مش هنطلق على الناس بلطجي، يعني اقل حقوق الناس انهم يتفرجوا على شخص بيحترموه. زمان قوي قبل الاذاعه المصريه ما تتعمل رسميا، كان في حاجه اسمها الاذاعات الاهليه، كان اي واحد معاه فلوس يقدر ان هو يعمل اذاعه يشتم بقى فيها خصومه واعدائه. ووصلت الحكايه ان هي كان بيتذاع فيها سيم، يعني زي ان في واحد بيتاجر في المخدرات مثلا يذيع اغنيه ايه الدنيا غيم، فيعرفوا ان في كمين بوليس. يعني شفت وصلت لفين؟ ده اللي حصل في مصر بعد الثوره. في عدد من رجال الاعمال افتتحوا قنوات جديده او حتى استغلوا قنواتهم اللي كانت موجوده قبل كده، مش كمشاريع هدفها الربح ولكن للدفاع عن مصالحهم اللي حسوا انها بقت مهدده بعد الثوره. وعلى راي كاتب كبير وقتها، يعني حتى لو خسروا مليون جنيه في اليوم فده ما يجيش مكسب ساعتين في البورصه يعني. فحس ان المكسب ما كانش هو العنصر الاساسي، ففكره اللايكابيليتي ما عادتش مهمه قوي. ابتدوا يعتمدوا لتحقيق الهدف بتاعهم على عدد من الاعلاميين اللي بلغه المرحله دي اسمهم فلول. باي ذا واي الكلام ده ينطبق مثلا على حد زي توفيق عكاشه او احمد موسى، انما الناس زي عمرو اديب ولميس الحديدي ما كانوش محسوبين على هؤلاء، ما كانوش لسه فقدوا مصداقيتهم بين قطاعات واسعه من الناس. فاكرين ماجد الكدواني في تراب الماس لما قال لازم يبقى في حياتنا واحد زي السيرفيس يعمل الديرتي ورك، يمسك لك صرصار انت قرفان منه. المشكله بقى لو خليته يعمل لك ديكور الشقه. عمل ديكور الشقه بقى، بمعنى ان كان في ناس زمان يعني ما يتعدوش حجم معين، خدوا حجم اكبر من حجمهم وطلعوا من الأمم على الشاشات.
فابتدينا نشوف بقى الردح والاشاعات وتشويه السمعه والخوض في الاعراض والتسريبات بتراكم كره الثلج بقى او كره الوحل، ثلج مين وبتاع مين. يعني التجاوزات الاخلاقيه دي للاسف ابتدت تطول بدرجات متفاوته. طبعا اغلب الاسماء الموجوده على الساحه الاعلاميه حتى الناس اللي كانت يعني ليها قبول عند الناس شويه مش هنتهز، لا مثقف ولا كاتب ولا بتاع، ده تسكت بقى تقعد في حته ناشفه. بس انا دوري كمان ان انا احمي الناس الغلابه ديت اللي انت قاعد بتبول في عقلهم. من ردح سيردح له ولو بعد حين. فابتدت الناس المؤيد قبل المعارض يقرفوا من التلفزيون، وفي الظروف الحاليه يتخلوا عنه خالص. حتى نجيب ساويرس نفسه في حوار من 3 سنين مع لميس الحديدي قال كل برامج التلفزيون بقت شبه بعضها، انا حاليا بتفرج على افلام بس زينا كلنا تقريبا. طبعا هم مش متضررين، في كل الاحوال بيقبضوا قد كده وما عندهمش دم. المتضرر الحقيقي هو المجتمع، لان حاله الفجر العلنيه الصريحه دي بدايه نهايه اي مجتمع سوي. لان حاله فقدان الثقه وان كله وحش وكله منتفع بتبقى بدايه لمزيد من الفوضى وانهيار الاخلاق وفجر الخصومه، وان مفيش سقف لاي حاجه من منطلق هي جت عليا يعني بره. رغم المقدمه اللي انا قلتها دي، هم عندهم لاسباب يطول شرحها حاله من فقدان الثقه في المؤسسات، سواء المؤسسات الماليه بقى من بنوك وشركات، المؤسسات الاعلاميه او السياسيين. فده ادى لتصاعد اليمين المتطرف زي ترامب بقى وكل الاشكال الضاله اللي هي بتستهدف السود والمسلمين واللي كانوا ما صدقوا خلصوا منها، وتصاعد للالحاد واللا دين، لان المؤسسه الدينيه شئنا ام ابينا جزء من المؤسسات التانية وبيجرى عليها اللي يجرى عليهم. ده احنا بنشوفه دلوقتي هنا، يعني نص البلد افغانستان ونصها لاس فيجاس. الالحاد بيتصاعد والتطرف بيتصاعد الاثنين، لان كل اللي فات ده بيضرب في فكره اليقين اللي هي اساس كل العقائد، وكل اللي احنا اتربينا عليه ان هو ضروري وحقيقي وخير بيتحطم وبيداس عليه. يعني احنا كنا عايشين في بلد متخلف بس في شويه ثوابت برضو راحت كلها. فعشان كده قلت في الاول خالص ان الناس اللي بنختلف معاهم بس مخهم نظيف ونقدر ناخد وندي مع بعض مهمين لاي مجتمع، لانهم بيمنعوا ان المجتمع ينهار فوق نفوخنا. الواحد اتعلم حاجه مهمه جدا جدا، يعني ان لو في 2 اشرار، انا هنا مش بقصد حد بعينه عشان الناس ما تفهمش غلط، ولكن لو في 2 اشرار واحد فيهم متعلم تعليم نظيف ودماغه كويسه، هيبقى ضرره على البلد اقل، لان هو هيهندل الامور بطريقه افضل ومش هيصعد الامور قوي. انما السيرفيس واللي قبلنا قالوا عدو عاقل خير من صديق جاهل. يعني واحد زي عمرو اديب مثلا في عزه، الواحد علشان يرد عليه كان يعني هيحضر كلمتين يقولهم، هيقرا مقالتين، انما الناس اللي ما حلتهاش غير قله الادب يعني نعمل ايه معاهم؟ يعني يحولوا البلد لمرتاحه كبيره. لا، ويرجع ويقول لك بعد كده السوشيال ميديا وسفاله السوشيال ميديا وبتاع. السوشيال ميديا مكنت الناس من السفاله، انا ما بقولش اي حاجه خالص، بس يا جماعه لا، انتوا اللي عملتوا المصيبه الكبيره. وعلى الاقل السوشيال ميديا ما فيهاش حد بيشرع ولا حد فوق دماغي، انا ضميري بس اللي رقيب عليا. انما حضرتك المفترض ان انت عضو في قناه محترمه ليها اسمها وفي حاجه اسمها شؤون قانونيه وبتاع، ما يطلعش منك الكلام ده. طبعا كل بقى اللي فات ده خلق عند الناس تروما يعني محتاجه سنين، ومحتاجه ان علماء الاجتماع والمفكرين يحطوا دماغتهم في دماغ بعض كده ويقعدوا يفكروا نطلع منها ازاي. يعني الموضوع مش بسيط عشان الواحد يفتي فيه، ولكن اعلاميا على الاقل الوضع مش هيتصلح الا لما القنوات دي تتعامل كمشاريع، اللي يخسرها تستبعده. شكرا يا جماعه، يا ريت ما تنسوش سبسكرايب ولايك وشير، ومستنيه ارائكم في الكومنتس. شكرا، باي باي.